واش كاين؟ هذه راهي مكري مقلبتها بشخير. روحي سكتيها روحي. اما باباك داير حاله بشخير ليها. شوف لما خرجت. ما خرجت انا نقول لك امك مقلبتها بشخير تقول دي جي سنيك بيت عندي في الدار. روحي سكتي علينا روحي. يا رحم باباك، هو ما سمعتش باباك وغير يكسر اللي تقول بوطيطه محرقه ومقلعه. يا ودي قلنا امك. باباك امك باباك امك بويك بوي صح. هاي نروحوا نوضوا نشوفوا شكون اللي يشخر وشكون اللي راه مدير تبهديل. نوضي. تما انت يا دوك راك تحوس على الصح تاع البيدون تاع الماء هذاك. راك حاب دوش ما بارد يعني. نوضي. اسبق اني جاي. فوالا. ايه شفت عليه المحلوله؟ امك واش كاين؟ خير بنتي ما بيك والو ماما. لا واش كاين حقه؟ ياسمين كانت تنام في منام مش مليح. إيه؟ وخلات الماشينه لافي شاعله ودخلت مرقاد. صح. نو، هذه العين اللي مبرونشيه فيها لا ماشينا لافي كي بدات تشخر. ايه كوشمار الله يسترنا. هيا افرقوا عليا هاد السوق اللي ديكاج. شنو هذا؟ انتوما ما تكبروش ولا وشنو؟ ما تخلوا بنادم يرتاح، ما تخلوه يرقد. عقب القادي يبقى على خير. ما هي ابقاو على خير.